اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله. السلام عليكم خواتاتي حباباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو تاعي ان شاء الله بالصحة والهنا. كما دائما وصفه جديدة. اليوم جيتكم بوصفه المحاجب. كما نعرفوا رانا في وقتهم، راه كاينه البصله كاينه، نخدموا المحاجب يجوا ما شاء الله، والدراري راهم en vacances، نديروا لهم نفرحوا وليداتنا، نديروها لوجبه الغداء ولا للعشاء. انايا لهنايا درتها لكم بواحد العجينة تجي ما شاء الله، وهذاك الحشو درتها بالبصله ودرت لها الفرماج، يجوا جاوني واحد المحاجب بنان بالبزاف. انا هادو درتهم كيما راكي تشوفي هكا، هادو درتهم بلا حار للدراري، وهادو درتهم حارين، درت بالفلفل الحار للكبار. جاوني ما شاء الله، وزدت البنه على البنه من درت لهم الفرماج كيما راكي تشوفي هكا معايا. هنايا المحاجب تاعي كيما راك تشوفي هكا، هنايا هكا نروح نوريكم هاد الحبيبة. شوفوا كيفاش جات معانا، شوفوا هادوك المحاجب كيفاش داونا، شوفوا هذاك الحشو، شوفوا ويجوا رقاق، ويجوا تجي العجينة تاعنا مورقه. شوفوا هذاك الفرماج تجي ما شاء الله. هاد المحاجب تاعنا يجوا بنان بالبزاف. جبت لكم اليوم هذه هي الوصفة تاع المحاجب تاعي اللي جبتها معكم اليوم. وكما قلت لكم درت الحار ودرتهم بلا حار في طوع الدراري. هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم. ما نطولش عليكم، الى عجبكم ما تنساونش بهذاك ال j'aime والاشتراك في قناتي. يلا روحوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله، نروحوا للمقادير وطريقه التحضير. المحاجب تاعنا تاع اليوم شنو حنحتاج فيهم؟ نحتاج فيهم كما راكي تشوفي معايا لهنايا 3 مغارف، 3 كيسان تاع سميد رطب كما راكم تشوفوا فيه سميد رطب. وعندي لهنايا نحتاج لهنايا 4 مغارف كبار تاع الفرينة، وعندي لهنا الملح، وعندي لهنا نحتاج مغرف صغيرة تاع خميره، خميره الحلوى، خميره كيميائية. نروح لهنايا الحاجة الاولى، وعندي الماء باش نلم العجينة تاعي. الحاجة الاولى اللي حنديرها نروح نحط لهنايا القصعه تاعي، نوخر هادو منا، نحط هكا، نحط الكاس الاول تاع السميد. قلت لكم السميد يكون رطب رطب كاع التالي. انا هذا لهنايا ما استعملتش تاع les boîtes، راني مستعملة تاع الميزان، تاع الميزان يجي شباب. راني مغلبلاته لهنايا. ثلاث مغارف، نزيد لهنايا عليهم 4 مغارف تاع الفرينة. المغرفه الاولى، الثانية، الثالثة والرابعة. نزيد عليهم من هنايا مغرف صغيرة تاع الملح، ونزيد عليهم مغرفه صغيرة تاع خميره الحلوى. خلطوا هادو هكا، هاد النواشف هكا هي الاولى. من بعد نبدا نلم في العجينة بالماء. الماء لهنايا هذا ماء عادي، ما هو دافي عادي. هذا الماء هكا كما تشوفيه عادي من السباله. تبقاي تفرغي هكا غير بشوية وتلمي. تبغي نتيا تضاعفي الكمية ضاعفي، تنجمي ديري ثاني bol كبير ولا غرفيه تاع حريره ولا ضاعفي. l'essentiel ديري كيما كل ما تضاعفي المقادير تاع السميد زيدي معاهم الفرينة. الفرينة كيما شفتوني درت 4 مغارف، بصح ما درتهمش مغارف مقبنين، مغارف ممسوحين. هنايا. هنايا دوك نروح نوخر القصعه تاعي ونحط العجينة هكا باش ندلكوها على ال plan de travail. تبقاي تدلكي فيها هكا حتى تتحصلي على عجينه تكون طرية. كتبقاي تدلكي فيها في هذه المرحلة، obligé تدلكيها، وهي من الاحسن تعجنوها في الليل وتخلوها للصباح. تسيبي العجينة تاعك طرية وتسيبيها. هنايا بعد ما دلكتها كيما راكي تشوفي هكا، نروح نحطها هنايا، نحطها هكا في كيس بلاستيكي هكا، ونخلي العجينة تاعي ترتاح، ونروحو نخدمو التشكتشوكه تاعنا. التشكتشوكه تاعنا شنو نحتاج فيها؟ عندي لهنايا بصل راني مقطعاتو كيما راكم تشوفوا هكا، رايات هكا راني مقطعاته، وعندي درت هكا واحد 3 حبات هكا كبار تاع بصله، وعندي لهنايا هذه 2 حبات تاع طوماطيش كبار تاني كنت رابيتهم، وعندي لهنايا فلفل حار اختياري، كاين اللي يبغي يديره كاين اللي ما يبغيش يديره، وعندي الملح. الحاجة الاولى دوك اللي نروحو نديروها، نروحو نحطو المقله تاعنا. نحط هكا المقله، نحط عليها الزيت، نخلو الزيت تاعنا يحمى شوية. نحط البصله، نحط كاع هاد البصله تاعي هكا. نقصي على ديري غير هكا petit feu، نقصي على النار وخلي البصله تاعك هكا طيب. خلوها حتى طيب تتبان معنا البصله. ما درت فيها الملح كيما شفتوني دروك، ما ملحتهاش، راني مخليتها حتى تطلق ماها، ومن بعد كي تتبان شوية نروح نزيد الملحة ونقيس عليها ديك الطوماطيش. هنايا بعد ما تبان معنا البصله كيما راكي تشوفي هكا، بقاي تحركي باش ما تخليش البصل تاعك يتحرق، خاطر الا نحرق يعطي ديك بنه المرورية ومش رايحة تجيك التشكتشوكه تاعك بنينه. غير هكا هنايا كيما راكم تشوفوا. نروح دروك ندير الملح، وهنايا نروحو نحطو هذوك 2 حبات طوماطيش تاعنا اللي كنا رابيناهم. نخلوها هكا تنشف التشكتشوكه تاعنا مليح. هنايا بعد ما راه يطيب معنا كيما راكم تشوفوا هكا البصله تاعنا، انا حنضيف عليها لهنا زوج سنات تاع الثوم كنت رابيتهم، درتهم في الاخير خاطر مرابين، ما نعرفوا الثوم ما يشدش بزاف في الطياب. هنايا الثوم اختياري، تنجمي تضيفيه تنجمي ما تضيفيش. انايا نبغي التشكتشوكه تاعي تكون فيها الثوم هكا كيما راكم تشوفوا معايا. نروح نضيف لهنايا مغرفه هكا تاع السكر باش تقلع لنا هذيك l'acidité تاع الطوماطيش، باش ما تجيناش حامضه. هنايا نخليه هكا ينشف معايا الخليط تاعي كيما راكم تشوفوا هكا. تشكتشوكه تاع البصله تلق تنشف باش ما تقطعليش العجينة. هنايا بعد ما ارتاحت معنا العجينة كيما راكم تشوفوا هكا، ارتاحت هكا العجينة. شوفوا كيفاش راهي معانا، راهي عجينه ما شاء الله. صاي هنايا راهي عجينه مليحة. نروح ندي لهنايا بلا كيما راكم تشوفوا هكا، ندي الزيت نحطو هكا الزيت في البلاط تاعنا باش كي نحطو الخبيزات تاعنا ما تلصقناش في البلا، جينا الخدمة سهلة. هنايا نبدا نبيس في المحاجب تاوعي. نتيا وشو كي راكي باغيتهم، كاين اللي يبغوهم كبار وكاين اللي يبغوهم، انا راني حنديرهم هكا. نديرهم هكا خبيزات moyen، ما صغار ما كبار، في ال moyen هكا. كوري الخبيزات تاوعك هكا بهاد الشكل. حاولي هكا باش يجوك على حبه واحدة، خلي l'espace هكا بيناتهم باش من تريح معنا تروبوزي معنا العجينة، ترتاح تنحل كما نعرفوا، ما تلصقش واحدة مع اختها. هنايا هكا بعد ما بيزناهم نروح لهنايا ندي هكا كيس بلاستيكي نغطيهم باش ما يربوناش هذيك القشرة، كيس بلاستيكي هكا، ونزيد نغطيهم بسربيته، نزيد نغطيهم هكا بسربيته، نخليهم هكا واحد 10 دقائق ونبداو نخدمو فيهم. هنايا نوخرو هكا بجهة ومن بعد نبداو نخدمو. هنايا بعد ما فات 10 دقائق كما راكم تشوفوا هنايا ها هو العجين تاعنا، الخبيزات اللي درناهم راهم ارتاحوا. عندي لهنايا كما راكي تشوفي هكا تشكتشوكه تاع البصل تاعنا صايرة هي طابت وخليتها بردت. وعندي لهنايا fromage râpé اختياري تنجمي تستغناي عليه. وعندي لهنايا فلفل الحار كنت قطعته des petits dés، كاين اللي رايحة نديرهم للدراري بلا حار وكاين اللي حنديرهم بالحار. وعندي لهنايا الزيت بطبيعة الحال، وراني شاعله على الطاجين تاعي وراني دايرته des petits feux، راني منقصت له كاع. نروح دروك الحاجة الاولى اللي نديرها، نبدا بالحبه، نبداو هكا بالحبه الاولى تكون ارتاحت معانا. ندي هكا حبه لهنايا معانا، نعاودو نغطو في كل ما تدي حبه عاودي غطي هكا على العجينة تاعك باش ما يضربهاش الريح. الحاجة الاولى اللي حديريها هي هنايا هكا تحطي الزيت وتعاودي تقلبيه هكا، تبقاي هكا تحلي فيه toujours، تخدمي هكا بالزيت باش تجيك العملية سهلة. حلي الاطراف هكا هما الاولين، تحليش من الوسط باش العجينة ما تقطعلكش. انا ما خليتهاش ارتاحت بزاف، كما قلت لكم تنجمي تعجنيها في الليل والصباح تخليها حتى الغدوه، تساعدك غاية في الحل. انا خدمتها غير دروك، خليت لهاش وقت كبير. Toujours دخلي يدك في الزيت وراكي تخدمي. هنايا تبقاي هكا تنشعي، تحلي العجينة تاعك كيما راك تشوفي هكا معايا. شوفوا انا هنايا نتقبت لي، شاني حندير؟ نعاود نبلع هكا هاد الجهة ونزيد تاني هذه منا. نروح لهنايا نجيب الحشو تاعي، نديرو هكا كمية من الحشو. انا كيما راكم تشوفوا هكا البصل تاعي انا ما ميكسيته ما طحنته، بغيته غير هكا بغيت هكا البصل باين. هكا ونروحو نجيب لهنايا فرماج، نحطو هكا فرماج. قلت لك تنجمي تستغني عليه، انايا بغيت ندير هكا فيه فرماج للدراري، ما نعرفوا يبغوا هاد الفرامج ويبغوا تزيدي البنه المحاجب تاعك. ومن بعد نروح نرفد هكا ونعاود نبلع، تبلعي منها تاني الاطراف باش الحشو ما يخرجلكش. هنايا هكا تاني نعاود ننشع هكا ونبلع. انا الطاجين تاعي لهنايا راه سخون، نروح نطيبها هكا مباشرة. هنايا هكا نروح نحطو هكا شوية تاع الزيت في الطاجين تاعي، قلت لكم راني منقصه عليه، منقصه على النار مانيش مزيدت له. نروح نرفد هكا الحبة تاعي تاع المحاجب. هنايا هكا تسقمي نروح نحط عليه تاني هكا على الوجه، تاني هكا تحطي الزيت. نروح نقلب المحاجب تاعي. خلي toujours ال feu تاعك ناقص باش ما ينحرقش معاك. تبقاي ترقبي هكا غير شوية، ما تخليهاش تنحرق باش يجوك بنان، ما تخليهمش ينحرقوا، غير حمريهم برك. كما راكم تشوفوا هكا صايرة طابت معنا هاد الحبيبة. نروح نقلعها. نزيد نحل هكا تاني واحدة اخرى معاكم بنفس الطريقه. ندي هكا وعاودي غطي باش كيما قلت لكم ما تربالكمش القشره. غطي ب sachet وزيدي بلا، زيدي هكا كيما راكي تشوفي هنايا. روحي حطي هكا الزيت، عاودي قلبيها وبقاي تحلي هكا. هكا غير الاطراف، بداي تحلي هكا في الاطراف هما الاولين. من بعد تنشعي هكا. نفس الطريقة كما درت الاولى. نعاودو هكا، نروحو نبلعو هاد الجهة، نزيد تاني هاد الجهة اللي منا. نروح دروك تاني نجيب الحشو بنفس الطريقة اللي درتها الاولى اللي هي، ونكملو هنايا هكا. نروح نضيف فرماج. لا هنايا راني حنضيف هاد الفلفل الحار هكا، اي هكا من الفوق، ونزيد فرماج باش نزيدو البنه للمحاجب تاعنا. من بعد نبلع هكا، حاولي كيفاش هكا تضغطي على الاطراف هكا باش الحشو ما يخرجناش. زيدي تاني هكا، بعد نروح نطيبهم. هنايا هكا تاني حطيت الزيت بنفس الطريقة اللي درت الاولى. نروح لهنايا نرفد الحبة تاعي ونحطها هكا بكل سهولة. خليهم يطيبونا من تحت ومن بعد نزيدو نقلبوه. تبقاي تشوفي هكا في مازالو قبل ما تقلبي toujours كيما وريت لك هكا ديري الزيت هكا بهذه الطريقة باش يجونا محمرين. كيما نعرفوا الزيت هما اللي يحمر لنا العجينة. هنايا نروح نقلب. هكا تبقاي هكا تقلبي فيهم باش يحمروا لك، باش طيب لنا كاع من الاطراف، ما طيبش جهة بجهة. هنايا راهي طابت معانا لهنا تاني هاد الحبه، نروح نحطها هكا بجيه كيما راكم تشوفوا هكا. هما لا راهم طابوا معايا. انا نروح نكمل بنفس الطريقه ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هادو هما المحاجب تاوعي كيما راكي تشوفي فيهم هكا بعد ما كملتهم، يجوا ما شاء الله. هذيك العجينه، هذاك الحشو تاني، ديك التشكشوكه كيما شفتوني انا البصله ما ربيتهاش، ما رحيتهاش، خليتها كيما راهي. نبغي البصله هكا. راني دايره لهنا قدامكم لهنا زوج طباصه، هذا ما فيهش الحار، وهادو درتهم بالفلفل الحار باش نوخر هكا على الدراري، وزدت البنه على البنه من درت لهم الفرماج، يجوا ما شاء الله كيما راكي تشوفي هكا معايا. شوفوا كيفاش جاونا المحاجب تاعنا، شوفوا الطياب تاعهم يجوا ما شاء الله. هاد المحاجب شوفوا كيما هكا الاخرين بكل سهوله، الطياب تاعهم ما شاء الله. هذه هي. الى عجبكم المحاجب تاعي لنهار اليوم ما تنساونيش بهذاك ال j'aime كما دائما نقول لكم، والاشتراك في قناتي. واي واحد يشترك في القناه تاعي او يشوفها لاول مره نقول له مرحبا بكم. درك ما عليا غير نقول لكم الى اللقاء في وصفه واحده اخرى.